بعد رئيس الجمهورية عبد المجيد طبون برسالة تعزية إلى عائلة المرحوم عبد القادر دريف رئيس التاريخي لنادي ملودية الجزائر وجاء فيها فقدت الأسرة الرياضية في بلادنا المغفور له بإذن الله عبد القادر دريف وبرحيله نوضع معكم بحسرة وأسى واحدا ممن صنعوا مجد العميد ملودية الجزائر طيلة ترأسه لهذا النادي العريق الذي خلد اسمه في سجله الذهبي وأمام هذا المصاب الأليم أتقدم إليكم وإلى مسيري وأنصار ملودية الجزائر وكافة الأسرة الرياضية بأخلص التعازي دعينا المولى عز وجل أن يلهم جميع الصبر والسلوان واتغمد الفقيد برحمته الواسعة في جنة الخلد عظم الله أجركم إن لله وإن إليه راجعون